كاين تصريح لكابتن نبيل معلول باش نبدا بالتشامبيونز ليغ الافريقيه، ثم نبدا الحديث عن مباراه الربع النهائي. سابدا بالتشامبيونز ليغ لانه نبيل معلول كان قام بتصريح ممكن مثير للجدل لما قال انه يحبذ ان يواجه الاهلي او شبيبه القبائل، ولا يحبذ السفر الطويل، ولا يحبذ مواجهه سيمبا التنزاني. ممكن انا لاحظتها كابتن ربيع العفوي انه ممكن في هذا التصريح ايضا في نوع من الذكاء، انه ليس لديه اي اشكال في مواجهه الاهلي المصري او شبيبه القبائل، خاصه الاهلي المصري، لانه الجميع يريد ان يتفادى ان صح التعبير هذا العملاق النائم او الهادئ في الدور الاول. انا صراحه تفاجأت للتصريح، لكن بكل تاكيد هو ادرى بفريقه، ادرى كذلك بالخصوم التي سيواجهها. بالنسبة لي شخصيا أعتقد بأن مسألة السفر سوف لن تكون عائق بالنسبة للترجي، خاصة إذا ما قرنا الثلاثي وإذا ما تكلمنا بكل موضوعية. يعني الحلقة الأضعف هو لفريق الحلقة الأضعف سيمبا التنزاني، من ثم شبيبة القبائل الجزائرية، ومن ثم الأهلي بطبيعة الحال. لكن كما قلت أنا شخصيا تفاجأت لهذا التصريح، وأعتقد بأنه تصريح نبيل معلول هو الذي يعني يتحمل فيه كامل المسؤولية من خلال رغبته في أنه يواجه سواء شبيبة القبائل أو الأهلي المصري. لكن مسألة السفر أنا برأيي الشخصي لا أعتقد بأنها ستكون مشكلة بالنسبة للاعبي فريق الترجي.